مرحبا بكم مشاهدينا في سوق انوان. كالعادة والعوايد نجيب لكم غير جديد. اليوم انا متواجدين في مدينة الجزائر العاصمة، بالضبط في الكاليتوس في Château Rouge، كيما الطريق الوطني رقم 8، عند restaurant بير هاوس. عندي restaurant بير هاوس spécialité مردوم والطنجة، معناتها تاكلها ويقدمها كي ما يحب خاطرك، وزيد تلقى عنده كامل انواع المشوي. restaurant بير هاوس ما يخليكش بالتحليه، وزيد الكنافه ديالو à la minute، واش تزيد فوق هكا. وبلا ما ننساو les jus pressés، les jus pressés بكل انواعها وطبيعيه 100%. معناتها موفر لكم المالح والحلو وبأسعار تنافسية وما تلقاها حتى في بلاصة. restaurant بير هاوس فيه 100 متر 40 tables، يرفد 120 personnes، يعني عندك فرح ولا مناسبة ولا anniversaire ولا اي حاجة حبيت تديرها لحبابك ولا تفرح عائلتك، بير هاوس يتهلا فيك ب l'organisation على حسب اختيارك ويعاونك le maximum، وخدمته متقونة والمكان جد مريح وهادي. يعني تاكل بصحتك وتريح راسك ومهني. اللي عجبو restaurant بير هاوس عليه غير يتواصل على الارقام اللي تظهر اسفل الشاشة، ومرحبا بكم في كل وقت.